مرحبا، شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم بخير يا ربي. اليوم vlog جديد وياكم. يعني شنو وياكم؟ يعني شاركوا وياي، حبيت اشارك. بديت على السحق غلسوا. المهم طبعا هنا رحنا لشارع فلسطين وطبعا هاي قبل البرودة، ولهذا تشوفون ملابس صيفية، وهاي لا تتفاجئون، يعني vlog صيفي، بس هذا المجمع كل الشغلات حلوة وتخبل صراحة، كلش عجبني. راح تشوفون الشغلات اللي اخذناها، يعني اللي عنده عيد ميلاد، عنده مناسبة، المهم اي مناسبة تردوها روحوا لهذا المجمع. صدقوني مو اعلان، بس هو اي شي تردوه متوفر عندهم، وانا صورت لكم خطوة خطوة. يعني مثلا هنا تشوفون هذا الجانب، مثلا هذا مفارش، هيات هنا هذول اخذتهم، الاحمر والسمائي، هسه حراويكم اياهم. يعني كل شي متوفر عندهم. شوفوا هاي فرشات، هذولي انا اخذتهم اللون، يعني اعتقد انا مراويتكم اياهم فيديو مشتريات، ما اعرف بعده يمكن منازل. يلا ان شاء الله الفيديو اللي بعده ينزل لكم. المهم شو اخباركم بنات؟ ان شاء الله بخير. لا تنسون تضغطون على ال like اذا عجبكم الفيديو، واذا ما عجبكم خلوا dislike. هنا هذا الجانب مثل ما تشوفوه هاي مال عيد ميلاد، يعني هاي المناسبات اللي بيها شموع. هنا كانت والدتي هماتين تصور، يعني طلعنا انا وياها وايو. وهاي الاحرف كانت كلش عاجبتني، بس ما لقيت الحرف مالتي فما اشتريته. اعتقد سعره 4000، اي 4000 يمكن. المهم هذا الجانب، بس راح ندخل على المطبخ. هاي كلها حافظات. طبعا اشكر بنات اللي سألوا عني واللي تعمقوا بغيابي، عبالهم يعني صاير عندي ظرف ويا زوجي وكذا. لا بالعكس، انا الحمد لله والشكر مرتاحة وماكو هيجي شي، بس شوية صحتي كانت مو تمام، تعرفون تغيير الجو، والحمد لله عدت. شكرا على سؤالكم. هنا أنا كان عندي نقص ملاعق مال زلاطة، فأخذت من يمهم. هنا كانت أمي تطلع لي إياهم. وشنو بعد؟ هاي تشوفون هاي الشغلات والله كلش حلوة. هاي مكيالات تخلوها بالعلب مال الشكر، شاي، هاي التفاصيل. صراحة أنا عجبتني بعد هذا البلاستيك الملعقة، بس بوقتها كان عندي فما أخذت، يسموها باسولة، ما أعرف شو اسمها، ما تعرفها. المهم أخذت هذول تشوفوهم مالتين. صراحة أنا هذول ما أحب أغسل بيهم المواعين، أنا أخليهم مال تنظيف، يعني تنظيف البيت، أنصحكم بيها لأن حتى ما تتبللون وهماتين تحافظون على أظافركم. طبعا هواي طلبوا فيديو عناية مال أظافر، بس أنا آسفة والله، كل مرة أقول أنزله وما أنزله لأنه أشوف مشاهدات قليلة، تفاعل ماكو، فهالشي ما يخليني أشجع حتى أطور من الفيديوهات وكذا. المهم هاي المواعين الخشبية. هنا هاي ألعاب الأطفال، هاي جانب مالت التنظيف، هاي مالت الصوابين. هاي القاعدة كلش عجبتني مال الحمامات الغربية. شوفوا هاي كلها مال حمامات. هنا هذولي جماعة القهوة. هاي التعاليق كلش حلوة، خاصة هاي متطابقين. أنا صراحة من دام تجي فيديو يلا شفتهم، ما كنت منتبه عليهم، وإن شاء الله من أروح مرة لا أخذ من يمهم. هاي هماتين تحفيات. هو فيديو شوية مطول بس كلش حلو. طبعا هاي الماسحات أنصحكم بيها، أنا عندي وحدة من يمها كلش حلوة. هنا جانب القرطاسية ودفاتر وهاي التفاصيل مالت المدرسة. هنا تشوفون هاي الكوابة همينة حلوة. هنا حتى الجداحات عندهم، منطيها جناح خاص كلش حلو. شوفوها جانب القرطاسية. هذا تكرمون الجانب بس للأحذية، الملمع مال الأحذية تكرمون. هنا هاي مالت الطاوات ومالت القهوة. هاي ستانات مال قلاصات، هاي قوالب مال كيك، يعني كلش حلو. هاي الكاسات تشوفوها، هاي الكوس. شوفوا هذا جانب خاص باش كبره، حتى مال استكاين، فناجين، هاي التحف. بنات خاف تسألون عليه، هذا مجمع الربح البسيط. إذا ما تندلوا كتبوا لي بالتعليقات وأنا أنطيكم العنوان. هاي فناجين كلش حلوة، خاصة هسه موديلها يعني، وأسعارهم مناسبة هماتين. اللي وصل هنا وما مخلي like خلي تخلي like، okay؟ لا تنسون بنات، لان هو يرفع مشاهدة الفيديو. قلت لكم حتى يعني شجعوني وانزل فيديوهات احلى. هاي جانب القوالب، هذا جانب العفو الحمامات. شوفوا اشياءهم كلش حلوة تجنن. هاي مطاريات، هاي ستانات مال تحفية يعني مال شوكليت، هاي تفاصيل مع عيد ميلاد. هاي جماعة الكابسات، هاي جماعة كابسات يعني مال صاجية، وهاي تفاصيل. هذا جانب خاص بس للشموع. شوفوا حتى هاي مال شهر محرم، يعني كلش حلو. أنواع الشموع تلقوها هنا. جينا الحبشكلات مالتنا، شوفوها. هاي اللوشنات، شامبو، طاقات، معطرات، اكسسوارات. اذا ترحون هناك يا بنات تنسون نفسكم يعني بالجولة، تاخذوا لكم جولة وياه، يعني كلش حلو ورخيص، مو بس هيجي. هاي اكسسوارات. طبعا هنا اخذنا باندات حتى نسوي بيها ماسكات وهاي التفاصيل. هاي هنا جماعة ال foundation والإضاءة، powder، يعني هاي التفاصيل. أكيد هاي عشق مال البنات. شوفوا هاي أنا عجبتني صراحة، هذا الجانب عجبني. السلات كلش حلوة، شلون cute وشلون مرتبين. هذول أخذنا من يمهم. تشوفون دارولكم يعني بالسلة. هذا الباند كان الأيوتة، ذن الرصاصيات اثنين أنا وهدي. وهاي كليته foundation و concealer وأقلام حمرة. اجينا هنا للمحابس، ما تتوقعون أسعارهن، يعني فد رخيصات بشكل. أنا صراحة تفاجأت. هسه راح أراويكم الحلقة، راح أقول لكم ايش قد سعرها. هسه أعتقد هنا أراويكم إياها، وإذا ما شفتوها هنا فراح أراويكم إياها بالمشتريات، أنا مصورتها كلش حلو. وأسعارهم 500 القطعة. باعوا ايش قد حلوات، وهي بالذات يعني هاي الحلقة كلش حلوة كانت، كريستال فضية. المهم هاي هذا جناح خاص مالت الموبايلات، هاي للعطور. هذا كان الولد دا يعرفنا عليهن انواعهن، يعني كان دا يشرح لنا عليهم. كنت انا رايدة عطر بس ما لقيته، قال يعني شوية وراح اروح نتسوق وهيجي شي، فقلت له احنا نتأخر. اجينا لهذا الجانب، طبعا هاي الشمعدانات وهاي العلب مال فرج كلش حلوة مثل مالاتي، اعتقد شايفيهن العلب. هذا جانب مال فوط، هم اخذنا فوطة وشيلة. هاي كانت مال شمعدانات. تدرون بنات انصحكم تشترون من هنا افضل من البيجات. انا صراحة اللي اخذتهم كان لان على مود كورونا يعني كان حظر، فاضطريت اشتري توصيل، وغاليات، وجابوا لي اياها من السيدية، بينما هنا اسعار كلش مناسبة. يعني ليش تروحون تشترون من البيج وغالي؟ هنا ارخص وكل الموديلات يعني متوفرة. فأنا بقت عندي حافظة مال الكلينكس، أنا عندي ماخذتها هي والسلة إذا شايفيها بالفيديو، بس حبيت آخذ كريستال. هنا أنا سويت لكم جولة على القمصان. طبعا مثل ما قلت لكم هذا كان صيفي طبعا، وسووا تخفيضات مو طبيعية، تعرفون يعني على مود الشتاء. هذا أنا أخذته، كلش حلو، طويل ومريح، يعني قميص مناسب. يفيد المحجبات، تلبس فوقها تقدر بوليرة أو بشت. هاي جانب البناطير همسة حقت، طبعا كلش حلو هذا الموديل. وهاي طبعا مو بس محل واحد، يعني قلت لكم هن عدة محلات، فأنا أخذت فيهم جولة. إذا عجبكم الفيديو كتبوا لي بالتعليقات، وإذا ما عجبكم الفيديو خلوا dislike، بس إذا عجبكم خلي like وكتبوا لي تعليق حلو، وقولوا شو رأيكم يعني بهيجي فيديوهات تحبون استمر بيها لو أغيرها لو شنو. طبعا هذا البنطلون أنا أخذته زيتوني، هاي سعره كان على 10,000. هذا الزيتوني كلش حلو، هذا ما بيه سحابة، لاستيكة، ومثل ما تشوفون موديله 90، ويعني شلون مثل ما يسمونه الكيلوت بالضبط. هاي كانت الملابس السود، بس كانت غالية، يعني قطعة على 18 20، وهنا صراحة ما عجبني، ما حلوات. هذا هنا كان تخفيض، حبيت أصورلكم إياه إذا تتذكروا، موديل كلش قديم، مال جيل التسعينات. المهم هذا كان سعره 3000. وهنا رجعنا للبيت، وأقول لكم bye bye، نلتقي وياكم فيديو جديد، مع السلامة.